لو ابنك الصغير جه زن عليك وقعد يقول لك بابا بابا، هو ازاي منديل ورق زي كده لو انا سبته في الهواء بيقع، في حين ان الطيارة العملاقة اللي بتطير في الجو، على سبيل المثال لو كانت مثلا احدث طيارة زي الاي 380، الطيارة اللي بتنتجها شركة ايرباص، التي يصل حمولتها الى 550 طن وهي طايرة في الهواء. عشان اقربها لكم بس تتخيلوها، لو قلنا العربية الملاكي العادي اللي بتمشي في الشارع دي وزنها حوالي مثلا 1 طن، يبقى انت بتتكلم في حوالي 550 عربية متعلقين كده في الجو. ازاي ما يقعوش في حين ان منديل لا يتجاوز الوزن بتاعه 1 جرام، ومع ذلك لو سبته بيقع على الارض؟ هل تقدر تجاوب على ابنك؟ لو تعرف يبقى خير وبركة، هتقدر تجاوب عليه، يبقى انت فاهم الموضوع ماشي ازاي. اما لو ما انتش عارف او عارف بس مش قادر توصلها له ازاي، يبقى خليك معايا عشان تعرف ازاي. خلينا نرجع بالتاريخ لورا شوية، بس مش ورا كتير قوي، يعني قبل 1900 كده بكام سنة. يعني كان في الولايات المتحدة الأمريكية أخين اسمهم ويلبر وأورفل رايت. الأخين دول ما كملوش في مجال الدراسة، فالتجأوا إلى العمل الحر، اللي هو اشتغلوا في ورشة وبدأوا يتقنوا الأعمال الميكانيكية. فكان من ضمن الأعمال الميكانيكية اللي كانوا بيعملوها وهم في الورشة بتاعتهم هي إنشاء الدراجات اللي هي على عجل، وإزاي يعرفوا يوصلوها وينقلوا الحركة من قدام لورا، ويثبتوا البدلات بتاعة النقل، الحركة فيها بيتم إزاي. فنجحوا في هذا العمل إلى أن اشتهروا، وكمان بدأ يبقى يجنوا أرباح كبيرة قوي، لدرجة إنه كانت الدراجة الواحدة تباع ب1500 دولار. ولكن مع الوقت بدأت الشركات تدخل لما لقت الصناعة دي رائجة قوي، وتدخل بتقنيات يعني تعتبر حديثة في هذا الوقت، فتنتج ماس برودكشن، لدرجة ان الدراجة اللي كانت بتتباع ب 1500 وصل قيمتها الى 10 دولار فقط. فطبعا مجال زي كده مش هيدخلوا فيه منافسة، فخلاص انتقلوا الى سياسة تانية او سكة تانية. كانت الحاجة التانية اللي كانت شادة اهتمامهم وشغفهم هي علم الطيران. فكانوا بيحلموا بشكل كبير قوي بان هم يحركوا مركبة يطيروها من على الارض، بس بكنترول، مش بالهواء الشراعي او انها تطير كده لحد ما تسقط بالحمل بتاعها او بالوزن بتاعها. لا، هم كانوا عايزين مركبة تطير بمحرك ويتم التحكم في الاتجاهات بتاعتها، أعلى وأسفل، يمين وشمال، زي ما هم عايزين. الحقيقة اللي هيساعدني في الكلام دوت كتاب اسمه قادة العلم في العالم الحديث. الكتاب ده الحقيقة جايب القصة بتاعتهم وتفاصيلها بشكل رائع جدا، وبيشرح المراحل اللي قاموا بيها لحد ما وصلوا إلى أنهم أنتجوا أول طيارة بتتحرك سنة 1903. فكانوا عشان يبدأوا النماذج بتاعتهم اختاروا منطقة اسمها كيتي هوك في نورث كارولاينا في الولايات المتحدة الأمريكية. والمنطقة دي تحديدا بالذات كانت تتميز بوجود مرتفعات، وفي نفس الوقت فيها رياح قوية تقدر انها تحرك الطيارة. فاجتهدوا في تصنيع اكتر من موديل واكتر من نموذج للطيران عشان يحقق الطيران، لكن معظمها فشل وما كانتش تنفع. فكانوا بيقولوا الله، إذا كانت المشكلة هي إن أنا محتاج محرك أساسي لعملية الدفع، يبقى نكبر المحرك. بس لما كبروا المحرك وجدوا إن وزن الطيارة بقى تقيل، مش قادر يتحرك. قال لك خلاص نخفف الوزن بتاع المحرك. لما خففوها ما ادهمش الدفع الكافي لأنه يرفع الطيارة. ففي مرة وهم قاعدين كده قامت رياح عاصفة كبيرة قوي، خلت الطيارة تتحرك من مكانها وتطلع، وكأن حاجة رفعتها لأعلى. فقعدوا يفكروا الله، ده يبقى معنى كده إن شكل الطيارة نفسه وشكل الجناح بتاعها هو العامل الرئيسي مع الهواء اللي جاي لها، يبقى هو ده المتسبب أساسا في عملية الرفع، وليس وجود المحرك في حد ذاته يعني. فجم يبدأوا التجارب مرة تانية، الحقيقة لقوا الرياح هديت. طب هنقعد نستنى؟ فكان ده خطوة دفعتهم إلى أنهم ينشئوا ما يسمى بنفق الرياح، اللي هو الويند تانل، عبارة عن ماسورة كانت قطرها حوالي 16 بوصة تقريبا، ومروحة عاملة زي بلاور بيضخ هواء عشان يجربوا في نماذج والأشكال الأجنحة.
وبدأوا يجربوا أكتر من حوالي 200 نموذج من الأجنحة. زي ما انتم شايفين 200 نموذج، رسيوا منهم على 45 نموذج، وبعد كده صفت على نموذج واحد فقط هو اللي بيحقق عملية الطيران السلس. كان الجناح اللي كسب الرهان في كل الأشكال اللي هم جربوها هو شكله عامل زي المنظر اللي قدام حضراتكم ده. ايه السر بقى الحقيقة في هذا الشكل الرائع لهذا الجناح او هذا الشكل؟ الهواء وهو جاي في المقدمة من هنا بيلتقي عند هذه النقطة، وبعدين بيبدأ يتجزأ جزئين، جزء يمشي في الأعلى وجزء يمشي في الأسفل. الجزئين دولت لازم الاتنين يلتقوا مع بعض في نفس النقطة، نقطة النهاية، في نفس التوقيت. طب عشان الهواء اللي مشي من فوق يحقق انه يلتقي مع الهواء اللي مشي من تحت في نفس الوقت، لازم الهواء اللي فوق يعمل ايه؟ يزود من سرعته. فنتيجة انه بيزيد من سرعته بيحصل ايه؟ أن الضغط في هذه المنطقة ينخفض، فيؤدي إلى رفع الطيارة إلى أعلى، وهو ده اللي بيرفع الحمولة بتاعة الطيارة. والحقيقة إن الجناح بالشكل ده كده، والنظرية اللي استنتجوها دون أن يعرفوا أن لها أصلا من مين؟ من اللي اكتشفوا السيد دانييل برنولي سنة 1738 لما قدم بحث واتكلم فيه عن مجموعة الطاقات اللي بتمشي مع السائل لما يكون بيتحرك داخل أنابيب أو ماسورة. وجد أن مجموع هذه الطاقات دائما ما يظل قيمة ثابتة عند أي نقطة من نقاط السريان بتاعة هذا السائل في هذه الأنبوب. لو خدنا بقى كلام دانييل برنولي وطبقناه على السطح اللي قدامنا ده، هتلاقي ان حركة الهواء بسرعة عالية ادت الى ان زيادة السرعة ادت الى انخفاض الضغط في هذه المنطقة، وان الضغط في هذه المنطقة هو اعلى، فكانت النتيجة ان الطيارة ارتفعت او الجناح ارتفع ورفع الطيارة معاه الى اعلى. ودي كانت لقطة ليا وانا راكب طيارة وراجع بيها من الامارات للقاهرة. فاحنا قبل ما ننزل ارض المطار لقيت شبورة، فالشبورة دي عملت على شكل الجناح بتاع الطيارة شكل الاير فويل وهو بيتحرك. ايوه شايفين شكل الانسياب، شايفين شكل الهواء وهو منساب على الجناح بتاع الطيارة. طب يا عم وائل بقى استنى بقى، انت بدأت الحلقة بقصة لو ابنك الصغير، ابنك بقى الصغير هتقعد تقول له دانييل برنولي وأورفل رايت وويلبر رايت؟ ما تشوف لنا حاجة سهلة كده بتاع الطيران نفسه بيتم ازاي؟ اقول لك حاضر عينيا، لحظة واحدة معايا بقى، هجيب لك ورقة وأوري لك التطبيق أو التجربة اللي توضح لهم النظرية اللي قلناها من شوية. أنا هجيب ورقة صغيرة اهي زي ما أنت شايف، خلاص أهي. لو أنا جيت نفخت من الناحية دي إيه اللي هيحصل؟ الورقة هتروح الناحية التانية، تمام كده؟ طيب سؤال بقى، لو أنا جيت أنفخ من الناحية التانية إيه اللي هيحصل؟ أيوه هتقول لي الورقة هتيجي عليك، تمام كده؟ تعالى نجرب ونشوف إيه اللي هيحصل. هنفخ اهو من هنا كده وهنشوف ايه النتيجة. الله، ايه اللي بيحصل؟ ايه اللي بيخلي الورقة تطلع لفوق؟ الورقة لما نفخت فيها من هنا راحت الناحية التانية، لما نفخت فيها العكس برضو راحت الناحية التانية. هنا يهمني تحليلك وتفسيرك للظاهرة اللي حصلت دي. على الرغم من انه في الحالتين الورقة راحت في نفس الاتجاه ده، إلا إن كل حالة منهم راحتها بسبب يختلف عن التاني. ففي الحالة الأولى إيه اللي حصل؟ يلا أيوة، حصل ارتفاع في الضغط الناحية دي عن الناحية التانية، فكانت النتيجة إن الورقة راحت هنا. لكن في الحالة التانية إيه اللي حصل؟ الورقة حصل زيادة في السرعة أدت إلى انخفاض في الضغط في هذه المنطقة، فكانت النتيجة إن الورقة طلعت الناحية التانية. بكده يبقى قدرنا نفسر ازاي عملية الطيران بتتم، وايه اللي بيخلي اجسام تقيلة زي الطيارة انها ترتفع وتقف او تتحرك في السماء على الرغم من وزنها الهائل مقارنة بحاجة زي منديل الورق. ودلوقتي بقى جه سؤال حضراتكم، تفتكر إذا كنا بنقول إنه الحركة بتاعت الطيارة هي المتسببة في إنها تخلق على الجناح منطقة ضغط منخفض ومنطقة ضغط مرتفع، فيؤدي ذلك إلى ارتفاع الطيارة عن سطح الأرض، طب بناء على كده تقدر تفسر لي الطيارة الهليكوبتر إزاي هي تبقى واقفة في الهواء
دون أن تتحرك. مستني ردكم وإجاباتكم في التعليقات، ماشي؟ ولحد هنا ينتهي الفيديو بتاعنا، وأشوفكم على خير في الفيديو اللي جاي. السلام عليكم.